حسبنا الله صلى الله على المطهر صفوات الله بسم الله الله أكبر حسبنا الله صلى الله على المطهر صفوات الله أخمر دام الله بسم الله الله أكبر حسبنا الله صلى الله على المطهر صفوات الله ينجينا من طارق الشر صاحب الجاه يكفينا سؤال مقدر نشكر الله بسم الله الله أكبر حسبنا الله صلى الله على المطهر صفوات الله يا هلا هب من عشق يا حلب ومن يدخل البحر يا أمانجي ومن خاض بخرم هوي يذهب ومن باق والله ما يرجع شيء يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك والعرش صلي على هاشم الأطياب من غرم الظلم والغش في مهر معذب تتوهل لمن عارف فرش
وجهي ودمع عيني أصب صاب تغمض على نوم أنا رمشي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجل صلي هاشم الأطياب من عرب الظلم والغشي كل السبب يوم قلبي قب زخم جزاف مطرق يمشي فسنو لكل قلب يجذب قلبي أنا ما تكذب شي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجيه صلي هاشم الأطياب وصاحبك لا استخبر شي من خاف يبذل ويتقرب ويوجد لك ما يوجد شي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك من خاف يبذل ويتقرب ويؤكد اللي ما يوجد شيء يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجل صلي على الهاشم الاطياب من عرف الظلم والغشي حتى بعمري ما شاف قد شي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجل صلي على الهاشم الاطياب من عرف الظلم والغشي قلبي انا في هوى قد وقف يا ناس حسنا ملح يا ناس بخير الذي فتقه يا عشي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجيه فلي على هاشم الاطياب من حارب الظلم والغشي وحاول يشيش في مقدرشي يا ناس حسنا ملخ يا ناب يخلي الذين فاتقوا يا عشي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجيه صلي على الهاشم الاطياب من عرف الظلم دايم انا محمل ودبشي واليوم شفهم وشت الابلاب شفضع وشعكم على عرشي يا ربنا يا كريم يا رب يا مالك الملك ولا رجيه صلي على الهاشم الاطياب من واليوم شفعوا وشت الأبلام
Thank you.
صفنا غير فاضلا في بساط السلام يا دائما لم تزال دائما لم تزال بصاحب التاج ومن فرج مولى العالم وآله خير صدقنا الخير فضلا في بساط السلام يا دائما لم تزال يا دائما لم تزال بصاحب التاج الطاب يسلم عليه وظللته الغمام وكلمته الغزال صفنا الخير فضلا في بساط السلام يا دائما لم تزال يا دائما تزال بصاحب التاج ومراج مولى الآلام وآله خير آل رب في المصطفى الهدي شفيع القيامة اصلح لنا كل واغفر لنا يا كريم واكتب على وينا السلام بجاهبه الجمال ابسط لنا الخير فضلا بفاق السلام يا دائما لم يمشي داور في ليالي الظلام من سيف هيبس بذات النظام مرات تقطر مثل مصر السلام مرات صلى دائما بالدرام على جميع نقرق يوم الجحام فارغت أرجادي وقوم بعدا وأنا مراد أنا بات عندها ولك معاني في جدنا قديما أقول ذا جائز أم ذا حرام مراد وكنوا بيده إن قعد أو ما جاء
وقش زفين من بعد وقت العيشة وقري من المغرة إلى باب سهام مرب وصلى الله دائما بالجاه سنين في أشواق وليل كلمات أبلغ شكرا ميثاقك وانت عليك لابنك الله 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 يا الله ادك صارت وجهمت انا جيبي خير رسلك سيل ابرا ساكن امزه بشاسكه لاجلك وامضم لك ما سيدي تملك الله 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 يا الله بالصلاة وجامد الواجب خير رسلك ما دام فوق تراك وقاد الغرام يا حكم لك أحسبها تلباقي بعدك حبيبي ومقابلك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
الله حق قاتل ولا تموتون إلا أنتم مسلمون. وقعد علي الذي أمر اتقوا الله وقولوا قولا سديدا لا يصل لكم أعمالكم ولا يغفر لكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أقول ما تسلمون واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه غفور رحيم. قول أما الإمام بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أختك البكر الموكلة لك في تزويجها مني على المهر متراضى جلدني وأنكحني إياها على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ونزول وأن تحتفظ أختي البكر الآذنة لي في تزويجها منك على المهر متراضى زوجتك وأن تحتفظ على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولو قبلت تزويجها ونكاحها على محكم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وبارك الله. Thank you.
Thank you.
Thank you.